السلام عليكم، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. قبل ما نبداو كالعادة صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. دائما مع وصفات العيد ولا حلويات العيد، اليوم جبت لكم حلوى محشيه بالكراميل رائعة بالشوكولا، تجي واحد البنه خيالية. نقسم معكم وحده تشوفوها. Voilà هاد العقاشات اللي طاروا برك décoration، هذا مكان تاع ال gaufrette. شوفوا الداخل كيفاش خرجت رائعة، خرجت تذوب في الفم بكريمه الزبدة. شوفوا هنا زيد نوسيها معكم باش تشوفوها مليح. يعني الصابلي تاعها خرجت بزاف هشيشه. نروحو نشوفوا المقادير، نبداو على بركة الله. عندنا هنايا زوج كيسان تاع سكر glacé، عندي هنا كاس ونص مايزينا، بطاطا 500 غرام تاع مانغارين، عندي خميرة الحلويات، 4 بيض، وعندي la vanille. هنايا البيض نحتاجو 2 صفار و2 كاملين. نروحو نبداو بسم الله بالمانغارين تاعنا كما قلت لكم 500 غرام، نفرغها كامل. Voilà حبيباتي، نطلعها بال batteur مع سكر glacé، لا سكر رطب كما قلت لكم زوج كيسان. Voilà زيد الكاس الثاني. Voilà كما راكم تشوفوا نطلعهم مليح حتى تولي الكريمة تاعنا بيضة، يعني يتكاثف في الخليط. Voilà كيما راكم تشوفوا، شوفوا هنايا الخليط بدا يبيض. Voilà حبيباتي، دوكا نبداو نضيفو البيض. عندنا كما قلت انايا 2 كاملين و2 صفار. هنايا نضيفوهم تدريجيا. كما قلت لكم حبيباتي، هاد الصابلي رائع، يعني يجي خفيف ويجي يذوب. Voilà هامليك 2 صفار تاوعنا كملتهم. جربوه والله ما تندموا. انا هاد الكاطو درته في العيد وما صحتليش الفرصة باش حطيته حتى لدوكا. يعني كان عندي هادوك الخرجات تاع الحفلات اللي كنت حطيت لكم les vidéos تاعهم، يعني ما كانش عندي الوقت باش نمونطي les vidéos تاوعي، يعني ندير لهم المونتاج حتى لدوكا باش خدمتهم وشاركتهم معاكم. ان شاء الله ينالوا اعجابكم. Voilà حبيباتي، هنايا نكمل نخلط مليح. هنايا نضيفوا الملعقتين تاع الكاكاو ونزيدوا المايزينا تاعنا اللي قلت لكم كاس ونص. نخلطوهم كامل حتى ينسجم الخليط. هنايا نكمل كاس تاع المايزينا الثاني، نصف كاس عفوا. هنايا ضفت قبل الكاس ومن بعد زدت نصف كاس. هنا من المستحسن يعني دائما تغربلوا النواشف تاعكم باش نحو الشوائب. Voilà حبيباتي كما راكم تشوفوا، يعني انا هنايا ما نحيت معكم حتى مقطع، حبيتكم تشوفوا كلش. هنا نبدا نلايم بالفرينه ونضيف الخميره الحلويات، نضيف الخميره تاعي نلايمها حتى تنشف. Voilà حبيباتي، même الخميره نجوزها في الصفايه كما قلت لكم كيسين تاع خميره الحلويات. انا كي درت 500 غرام درت كيسين، نتوما كي ديروا 250 ديروا كيس واحد. Voilà حبيباتي، نكمل نلايمها كامل حتى نتحصلوا على عجينه طرية. لايمو غير بالعقل باش ما تيبسناش. Voilà شوفوا كيفاش جات العجينة تاعنا. هنايا ندير sachet ولا papier film ولا كيما يساعدكم من حال باش ما نضيفوش الفارينه، باش ما تيبسناش العجينة، ونحلو عليها. نطبعوها بال moule اللي عندنا ولا بالطابع اللي عندنا ولا اللي حبيتو. تحبوا شكل دائري، تحبوا قلب، تحبوا ovale، كيما حبيتو. كل وحده تدير الشكل اللي حبت، يعني كل شكل راح يخرج رائع وكل وحده ديكوريه كيما حبت. Voilà حبيباتي، نزيد نوريكم حبه كيفاش خرجت لي، يعني على السمك تاعها. هنايا لازم نديروها شوية خشينه، ما تكونش رقيقه بزاف باش كي طيب ما تحرقش. Voilà هاوليك السمك تاعها. انا نكمل كامل الخليط العجينة تاعي، نكمل نطبعها كامل ونروحو نخدمو كريمة الزبدة كيف كيف. Voilà حبيباتي، بعد ما درتها طيب نروحو نخدمو كريمة الزبدة. عندي هنا 200 غرام تاع زبدة، نضيف لها كاس عفوا 250 غرام تاع كريمة الزبدة، نضيف لها 2 كيسان تاع سكر ناعم. Voilà حبيباتي، نخلطوهم بال batteur مليح. Voilà شوفوا كيما راكم تشوفوا. نزيد 3 ملاعق تاع اكل تاع crème chantilly. هاد الكريمة بزاف خفيفة وتجي بنينه. هنا من المستحسن الزبدة تاعنا لو كانت تكون في الثلاجة، يعني حتطلع لنا مليح. نطلعوا كريمة الزبدة. Voilà هايلك حبيباتي، بعد ما طلعت هنايا نزيد لها ملعقتين تاع توفيا كراميل، يعني للذوق فقط، يعني هذه كاختياري انا نحب نديرها. هنايا عمرت voilà هذيك الكريمة تاعي بعد ما وجدت عمرتها في les poches، هي وشوية تاع الكراميل توفيا. Voilà ندير كريمة الزبدة طرف الطرف تاع الصابلي تاعي كيما راكم تشوفوا. هنايا نزيد نقص شوية la poche تاعي، قطعتها رقيقه بزاف ما ساعدتنيش. Voilà حبيباتي، شوف كي تكون خشينه شوية حتساعدكم في الخدمة. شوفوا دوكا كيفاش تجي سهلة. نسيو كيفاش نعمروا الاطراف ونخلو الوسط فارغ. Voilà حبيباتي، نجيب دوكا الكراميل تاعي. تقدروا تخدموا في الدار يعني عادي، وتقدروا تشرو كراميل توفيا. Voilà حبيباتي، نعمروها في الوسط كما راكم تشوفوا ونغلق عليها. ندير لها الحبة الفوقانيه ونضغط شوية، ونسيو كيفاش يعني من المستحسن انه كان يندار في الثلاجة باش تجمد هذيك كريمة الزبدة. Voilà حبيباتي، انا ما درتهاش في الثلاجة، يعني خدمتها directement. ذوبت الشوكولاتة بحمام مائي وقلاصيتها كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. Voilà حبيباتي، زدت لها هنا شوكولاتة بيضاء زيكزاك، زدت لها هذاك العقاش. هنايا سرعت لكم الفيديو باش ما نطولش عليكم. زدت لها هذوك حبيبات تاع ال gaufrette وزينتها بورق ذهبي. Voilà حبيباتي، هذه هي الحلوة تاعنا، ان شاء الله تنال اعجابكم. Sablé prestige، sablé ذوق كراميل، يعني رائع، بنة تاعو ما تيماجينيوهاش، يعني اللي ما سيتهاش راح تراطي عفسه بزاف شابه، يعني حتراطي كاطو بزاف شباب. Voilà حبيباتي، هذا هو الكاطو تاعي، شوفوا كيفاش خرج رائع، يعني كما وريت لكم في بداية الفيديو. Voilà حبيباتي، شوفوا الكراميل داخل كيفاش جا. واخيرا وليس اخيرا نقول لكم ما تنسونيش ب like واشتراك وتعليق باش يوصلكم كل شيء جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.